كي نقارنوا المواد الغذائية في الانجليز والمواد الغذائية في الجزائر، يعني كي تدخل supermarché في الانجليز ولا في الجزائر، وين كاين بزاف الاختيار، كما نقولوا وين عندك le choix. ما نهضروش على الاسعار، نهضروا على الاختيار. يعني من حاجة واحدة تلقى بزاف les modèles وتلقى بزاف الماركات. فورويكس هي سلسلة متاجر جزائرية جديدة فتحت أول هايبر ماركت تاعها في الجزائر عام 2024، اللي جاي في مارينا هول المعروف بأرديس سابقا. لعلمكم خاوتي، انا في رمضان هيا نضربوا دوره خفيفه. تخيل تخصك القهوة وتجي تشري، شوفوا شحال كاين ماركة، الله يبارك، تتلف لك خويا. شوفوا البيض ما شاء الله، هذا كل واحد والماركة تاعو، ماشي كامل كيف كيف. شوفوا خاوتي الفرماج، الله يبارك، شحال كاين ماركة. bon، في الانجليز كاين فرماج، بصح الماركات هنا في الجزائر كاين بزاف ماركات. خاوتي، مانيش نهضر على الجودة ومانيش نهضر على الاسعار، راني نهضر على التنوع، يعني من حاجة واحدة تلقى بزاف ماركات. شوفوا خاوتي الغاز شحال كاين، الله يبارك، على بها الشعب تمتم يطلع له الغاز للراس. انا اللي حيرني خاوتي الياغورت وال crème dessert، الله يبارك. دوكا نهضروا على الجوده. على بالكم بلي الخضرة والفاكهه والدجاج واللحوم خاوتي هادوما في الجودة خير من الانجليز mille fois. خاوتي، نعطيكم مثال واحد اخر، par exemple هاوليك هاد الزيت. شوفوا الزيت، عندك بزاف ماركات وعندك le choix، ماشي كما في الانجليز. هالي خاوتنا، والله ما راهي شيتا وما راهيش كاذب، اروح لهنا الارديس تشوف بعينك، ما شاء الله كاين كلش. زيدوا شوفوا الماء خاوتي، هذا كامل الماء، هذا كامل الماء خاوتي، الماء برك. تسمى كيما نقولوا تحب تشرب الماء، عندك ألف ماركة هنايا تخير منها. الماء عندك 30,000 ماركة، الياغورت عندك 30,000 ماركة كيما شفتوا، ال jus، الغازوز، كل حاجة فيها بزاف ماركات وعندك الاختيار، الله يبارك ما شاء الله. عندك حاجة برك ماشي مليحة لهنايا، هي الغاشي، كي تروح تخلص الغاشي شوية وطول، هذا ما كان. bon، كيما قلت لكم، الجودة تاع اللحم وتاع الدجاج وتاع الحوت والخضره والفاكهه باينة باللي في الجزائر خير من الانجليز، هذه واحد ما يتنازع عليها. ولا على بالي باللي كاين بزاف ناس ما يعجبهمش هذا الفيديو، بصح الله غالب خاوتي، انا واش راني نشوف انا ندير لكم. عندك ال jus تاني، ها هذا كامل jus، ما تلفلكش ولا تلفلك. هيا باش ما نخليهاش في قلبكم، قدره شرائية وقضية الاسعار، باينة باللي في الانجليز القدرة الشرائية تاعهم مليحة، كيما نقولوا تقدر تشري، كي تكون خدام عادي تقدر تقضي وتشري. بصح الجودة كيما قلت لكم، كاينه عفايس في الجزائر خير وكاينه عفايس في الانجليز خير.